بغيتي تبعدي عليك اي واحد منغص عليك حياتك. ها هي بشهادة هاد السيدة هادي، طلعت تعليقها من بزاف ديال التعاليق. هاد السيدة قالت لي اش نقول لك، الله يعطيك الصحة ويصاوب ليك، انت رحمه من عند ربي، الحمد لله انا غير سبب. جربت الوصفة ديال الحليب والبزار، راه سبحان الله العظيم ديك اللي منغصه عليا حياتي طيرها الله، هي وكاع اللي مفقسيني جمعتهم في ورقة وحده ديال الشمعة بالملود الكحل. اش غادي نقول لك، الحمد لله اللي ربي يسر ليك. راه كنقول لكم النية هي كلشي. راه واخا هاد الوصفة هادي راه واخا ديري حتى 30 واحد، كاع اللي منغص عليك حياتك جمعي تواصلوا في هاد الوصفة هادي، جمعيهم كاملين وديريهم في هاد الوصفة هادي. ربي باذن الله سبحانه وتعالى ونيتك والظلم اللي كيظلموك ربي غادي يطيرهم. اي واحد منغص عليك حياتك، مفقسك، داير ليك المشاكل، جار السوء، شي واحد ساكن حداك داير ليك المشاكل، شي واحد في الخدمة، اي واحد منغص عليك حياتك ديري هاد الوصفة وديريها بكامل النية ديالك، والله القسم يا ما باقي يدور بك. وصفه واعرة. الوصفة هي كتجيبي واحد القريعه، قريعه تاع البلاستيك عادية صغيرة، كديري فيها كاس ديال الحليب، وكديري فيها معلقه ديال البزار ومعلقة ديال الخل والسميه ديال الشخص المعني. كتجيبي كاس الحليب كديريه في ديك القريعه، كتخوي عليه معلقه البزار ومعلقة ديال الخل، وكتشدي وريقه كتكتبي فيها السمية والكنية تاع الشخص. تقدري ديري حتى 3 الناس، حتى 4 الناس، حتى 5 الناس، العدد اللي بغيتي ديريهم في وريقه، عندك تصاورهم ديريهم، ما عندكش دي وريقه كتبي فيها سميتو كنيتو ولوحيها في ديك القرعة، وسيري خرجي لوحيها في الاتساع، لوحيها في شي زبالة، ما تلوحيهاش في الدار عندك، ولا لوحيها في شي بركاصه ولا في شي زبالة بعيدة على الدار عندك، هزيها وشيري بها، هزيها ولوحيها بحال هكا. هذاك الشخص كيخرج من حياتك. هذه راها وصفه يهودية، وراكم عارفين الوصفات اليهودية كيفاش ناجحين، ما نحتاجش نهضر عليهم. ها هي السيدة اللي دارتها، ها هو شفتوا ال commentaire ديالها، الله يسر ليها. جربوها وما تنساونيش من حركة الاكسبلور وشي رحمه الوالدين المرضيين.